السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم شيبوا. اليوم جيناكم بوصفة حلوة اللي هي لي دونات امريكان، لي امريكان دوناتس. هذه الحلوى هي حلوى شعبية امريكية. واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو 2 حبات بيض، 2 مغارف سكر، رطل فرينة، قرصة ملح، عندنا مغرف كبيرة مارغرين تكون مول، عندنا مغرف لافاني، وعندنا مغرف كبيره خماره راني مذوبتها هنا في 2 مغارف تاع ما دافي، وعندنا كاس ونص تاع حليب. اولا اليوم راح نستعمل بيتخا، نتوما تقدروا تستعملوا الباتو عادي. في المول تاع البيتخا حطيت الخماره اللي كانت ذابت في الماء دافي، ذوبتها بدقيقه من قبل في الماء دافي، ونزيد عليها كاس ونص تاع الحليب، يكون ثاني دافي ولا بحرارة الغرفة هكذا باش نساعدوا الخمارة باش تتفاعل. نخلطوا مليح ونزيدوا 2 مغارف تاع السكر كما راكم تشوفوا، ونزيدوا نكسروا 2 حبات تاع البيض ايضا لازم نكونوا جبدناه بساعة من قبل من الثلاجة ولا يكون في المطبخ. 2 حبات تاع بيض، نخلطوا الكل مليح، زيدوا هنايا لافاني ونخلطوا الكل مليح افيك ان فوي ولا غير مغرف ولا سباتول. خلطوا مليح حتى يختلط البيض مع المكونات، ومن بعد نبداو نزيدو في الفرينه. نزيدو الفرينه عند اجزاء غير بالعقل. فوالا هنا ندير قدامكم قبل ما نديرو يتعجن باش نوريكم الطريقه اللي تخلطوا بها المكونات تاعنا. درنا الجزء الاول تاع الفرينه خلطناه، بعد نزيدو الجزء الثاني، ومن بعد نزيدو المغرف كبيره تاع المارغرين اللي قلنا تكون ان بو مول. فوالا تكون مول. تقدروا ديروا الزبده الا كان عندكم زبده، مارغرين اوسي عادي كيف نخلطوا مليح المكونات، ومن بعد نديروهم في البيتخا. قلت لك الا ما عندكش البيتخا تقدري ديري الباتور، سينو مغرف تاع لوح تكون خشينه تخدمي تري بيان، ديري ان ايفور وتخدمي لاباط تري بيان. هنا نفس المبدا تاع البريوش. فوالا البيتخا تاعنا نديريلو لوكا، نستعملو لوكا ونخلوه يدور لمده 10 دقائق. انا خليته هنا لمده 10 دقائق. هاي هنايا مورا 10 دقائق عطانا هذه النتيجه، عطانا اون بات مول كو تشوفوا، ما هي ناشفه ما هي جاريه كيما تاع البريوش. الى لاحظتوا الى شفتوا معنا الفيديو تاع البريوش نفس العجينه تكون اون بات مول وليس رطبه بغيونت كيما راكم تلاحظوا. نلموها مليح ونخلوها في الميم بول تاع البيتخان، نغلفوها بابي فيلم ونخلوها تخمر لمده نصف ساعه في حرارة الغرفة زعما في المطبخ. من دروك الحرارة سخون دافي فاسيلمون تصيبوها طلعت. انا نص ساعة طلعت لي لاباط. فوالا غلفناها هنا بان بابي فين ونخلوها كيما راكم تشوفوا. فوالا ورا نص ساعة هبطت لها الخميرة تاعها وحطيتها في البلون دو طرافاي وخدمتها لميتها غير شويه. هنا لازم ديروا اون بون كونتيتي تاع الفرينه في البلون طرافاي باسكو هذه لاباط شويه المول طريه بزاف قادره تلصق لكم في البلون طرافاي. ولي بليتو لي دونات هذو يليق يكونوا هما خفاف بزاف، دونك ما تخلونهمش لوكازيون باش تلصق لكم في البلون طرافاي. نحلها بحلال كما راكم تشوفوا، نخلي لها السمك تاعها ما رقيقه بزاف مي خشينه انفيرون 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر ديبيسور، ونشد ان بول غون. فوالا ولا اي كاس ولا حاجه عندك. انا هنايا خيرت ما درتهم كبار ما درتهم صغار مويان. فوالا نطبع كاع العجينه تاعي ونزيد ندي ان مول يكون صغير، ندير دي بتيت خو في الوسط باش يعطيني لا فورم تاع ان فري دونات. فوالا كما راكم تشوفوا هاد العجينه 500 غرام تقطع لك بامال دو بياس. فوالا كما راكم تشوفوا جو في دي ترو. فوالا يعطوني دي سيركل
اللي نخليهم بيان سور يخمروا اونكور اون فوا. هنا جبت دي مورسو تاع بابي كويسون، قطعته اون كاري، وفي كل كاري حطيت ان ديسك ولا اون بياس تاع لي دونات. من بعد راح نفهمكم علاه، باسكو هذو لي دونات راح نزيدو نخلوهم يخمروا اونكور اون فوا، وإلا حطيناهم في ان بلا ولا في طبسي ولا قادر يصقلك، وهنا كي شغل ما درتي والو. بون لاباط اللي عجنا اللي زيدت لنا بليتو نلموها، ما نعجنوهاش، جوست نلموها ونعاودو نخلوها تريح ميم با 10 مينوت، ونعاودو نخدموها دو لا ميم فاصون كيما خدمنا هذه. فوالا نغطو، حطيناها في ان بلاطو، راكو تشوفو شاك بياس في ان بوت بابي، ونغطوها افيك ان تورشون بروبر، ونخلوها ثاني في الكوزينه الزيت تخمر اونكور ان كاردور. انا ربع ساعه شوفوا ما شاء الله خمرت. اني حطيت الزيت تسخن في طاجين، وجدت البابي اسويتو فوق ناسيت، ونجرب نسيي الزيت تاعي نشوف راه سخنت. فوالا سي بون، اي سخنت. هنا نقدر نبدا نقلي في لي دونات تاعي. شوفوا كيفاش درت، رفت لا دونات افيك البوت بابي وحطيتها ديراكتومون في الزيت، ومن بعد غير نشوفها شدت في النار، نرفد نجبد البابي ديليكاتمون غير بالعقل تحرقي، ولا ديليكاتمون نجبد البابي تاعي وساغليس في الزيت وتبدا طيب. فوالا هنايا شدت لي لا فورم تاعها، وجو غارد لا فورم تاع ان فري دونات. راكو تشوفوا عاود نشوفوا افيك اون اوتر بياس. فوالا اون فوا راهي في الزيت، وحدها بالعقل نرفد لو بابي ولا لا دونات تنزل للزيت. هنايا راني نقلي فيها، نقلبها تولي لو كولور دوغي كيما راكم تشوفوا. اون فوا تقلى من جهتين نرفدها ونحطها في البابي. نزيدو نشوفوا اون اوتر بياس، شوفوا ديليكاتمون لو بابي ينزل، فوالا، وتبقى لا دونات في الزيت. نزيدو اون اوتر. هذه طريقه سهله وعمليه، فوالا، وما تكلفكش بزاف. فوالا، ونبدا نقلي حتى نكمل كامل لي بياس اللي عندي، ونديرهم كيما قلت لكم في ان بابي اسويتو باش تشرب هذاك الزيت اللي يكون زايد. دايوغ لي دونات ما يشربوش الزيت بزاف، هذه اللي مليحه فيهم ما يشربوش الزيت، باسكو لاباط ما فيهاش الزيت، سي بور سا. فوالا، هذا سي لو ميم برينسيپ تاع لي بينيي. لي بينيي فرونسي ولي دونات سون امريكان، هذه هي لا سول ديفيرونس سي تو. فوالا، هانا طيبناهم كولور دوغي كما تشوفوا، نخلوهم يشفوا ونوجدوا الطليه. هنا نوجد طليه كلاسيك عاديه اللي نخدموها كاع، شويه حليب شويه قارص والسكر غلاس، نخلط مليح تعطيني هذا القوام. وعندي الحلوى ملتي كولور دو توت كولور، عندي نواه كوكو، عندي حلوى غوز، لي دونات يبغوا لي كولور. فوالا، نبدا نجبد اون دونات ونحطها في الكلاصاج بلون. هنا راني دايره ان كلاصاج بلون، فوالا كلاصيه تري بيان. وندير الحلوى فوق لو كلاصاج، مادام هكا طري دير الحلوى فوق لو كلاصاج وخليها تنشف. بون هي افيك لو طون يهبط هذا الكلاصاج يبقى كوفرير كاع لا بياس تاعنا. ندير لا ميم شوز افيك اون اوتر، وشاك فوا نغير نبدل الحلوى باش يعطيني دي فورم دي كولور مختلفين. وهذه هي هذا هو لو بلو بو في لي دونات، سي لي كولور، سي لي بونبون، سي لا فارييتي دي كولور. وهذه اللي تخلي الدراري يبغوها بلوتو. فوالا، هاي دوزيام، وندير حلوى موف بلو روز توت كولور ونحطها سيغ ان غري، وهي واحد هذا الكلاصاج وحده يقبض لا فورم تاع لا بياس. فوالا، هكذا حتى نكمل كامل لي بياس اللي عندي. جو في دو سورت باش ندير نص بلون ونص اون اوتر كولور. فوالا، اشاك فوا نغير الحلوى، فوالا، باش تكون لاسيات تاعي فاريي ابخي. ومن بعد الكلاصاج اللي بقى لي درتلو كولورون غوز، راكو تشوفوا رجع غوز. ونكمل دو توت فاصون لا ميم فاصون، نكمل لي زوطخ بياس تاعي الطليه، ومن بعد الحلوى، ومن بعد نحطها سيغ ان غري تنشف و elle prend sa forme.
من جهه اخرى ثاني بدلت لو كلاصاج، درت شوكولا. كي كملت لو كلاصاج هذا درت لو كلاصاج شوكولا، ودرت لا ميم شوز مع كامل لي بياس. فوالا راني مذوبه شوكولا في بان ماغي كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نبدا نغطس بياس باغ بياس ونديكوريها كل مره كيفاه، ونحطها تنشف سيغ لا غري. فوالا هي الدراري يبغوا الشوكولا سورتو، مي حنا اون فاريي لي كولور و لي فورم. فوالا فوالا حتى نكمل هكذا غير بشويه. تقدروا مام ولادكم يعاونوكم، يبغوا ذا صوالح يبغوا يخلطوا في لي تروك كيما هكا. فوالا سي لوكازيون باش يذوقوا دوطخ غو اي دوطخ غاتو. فوالا وهذا ينفع مليح قهوه بحليب صباح، سي تري بون تدوه لا بلاج البحر في لي سورتي تاعكم. فوالا حتى نكملوا كامل الكلاصاج اللي عندنا ولي بياس اللي عندنا. فوالا وها هي لي دونات تاعنا سيغ لو بلا. فوالا وهذا هو الشكل النهائي تاعهم فاريي. راكو تشوفوا لو كلاصاج الشوكولا دات لا فورم، غطات كامل لا بياس وعطات لهم شكل جميل وشكل راقي. وان شاء الله لا غوسيت تاع اليوم عجبتكم، واذا عجبتكم كوم توجور ما تنساوش ان جيم، ان بتي كومونتير، و بارطاجي لو فيديو افيك فوز امي باش تكبر القناه.